اهلا وسهلا بكم، نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم على احسن الاحوال. بالنسبة للناس اللي باغيين يقراو في la fac ويكملوا قرايتهم في الجامعه، فكنصحهم انهم يديروا العلوم الاقتصاديه. علاش العلوم الاقتصاديه؟ لان عندها بزاف ديال فرص الشغل في المغرب، سواء في القطاع الخاص او القطاع العام، مقارنة مع الشعب الاخرين. هي تقريبا بحال القانون، ولكن القانون المعلوميات والاقتصاد كاملين يعني عندهم واحد المزايا جد مهمة. ولكن من نظرة أو من الرؤية الشخصية ديالي، من الأحسن أنكم ديروا العلوم الاقتصادية حيث متشعبة، يعني أي مجال كيطلب العلوم الاقتصادية. خير دليل أنك بغيتي تخدم غير في la banque مثلا، كيفضلوا الإجازات في الاقتصاد، l'économie، على les autres filières. ما عليكم انكم تسجلوا في شهر 9 اونلاين وديبوزيو الورقة ديالكم، حيت كتاخذوا الموعد. une fois كتسجلوا كيعطوكم موعد، كتحطوا الورقة ديالكم وكتستافدوا من المنحة الجامعية لمدة 3 سنوات. من بعد كتكملوا الماستر ديالكم ومن بعد الدكتوراه، يعني مسار جامعي مثمر ان شاء الله. تحت الطلب ديال الاخوان سولوني، نتمنى نكون جاوبتكم على قد السؤال ديالكم، ونتمنى لكم التوفيق. ما تنسوش الاشتراك في القناة والدعم.